السلام عليكم المشاهدين، كي داير؟ لاباس؟ كي داير مع الصحه؟ نطلبوا الله سبحانه وتعالى تكونوا بصحة جيده، نتوما وليداتكم وليدات المسلمين كافة اجمعين. وتنسلم عليكم بنياتي داخل الوطن وخارج الوطن، وتنشكركم بزاف بنياتي اللي متابعيني وساندني بوليداتكم، بالعائلة ديالكم، بكل شيء تنشكركم. واليوم بنياتي والحمد لله، ويخلي لكم صحيحتكم الوالدين ديالكم يشافيهم سيدي ربي. واليوم كاينه الشتاء، وقلت انايا الحمد لله الشتاء عطاها لنا الله سبحانه وتعالى وروانا سيدي ربي الحبيب، ويكمل الفرحة ديالنا ديال هاد مال الكره، يكمل الفرحة ديالنا. هذاك الشيء علاش جيت اليوم بواحد الغدا غنديرو معكم ونشاركو مع وليداتي وبنياتي. هو قديم كنا تنديروه، كانوا يديروه والدينا وجدودنا، هو اللي كانوا يديروه في البرد. وها هو دابا معاكم بنياتي. هذا فورت هذاك بحال هذا، بحال المحمصه، حنا تنقولها بالكوكش. ها هو فورتو، راه شاركتو معاكم، درتو بالحليب. وقلت لكم واحد الخطرة، واحد النهار غنديرو معاكم افطار الشطبه. راه هو هذا، هو فورتو، رانا يا فايته نفوراه معاكم بنياتي وليداتي. ها هو فورتو بمليحه وفتلتو، درتو في الكسكاس شاع فار، حنا تنقول ليه شاع فار. وشوفوا ها هو كيفاش جا الحبات، لقط الحبات، ها نتوما تتشوفوا. ودابا غندير معاكم بنياتي النصيب ديالو. عندي بسم الله، عندي القديد، ها هو يا شديتو رطبتو وغسلتو مزيان. واحد الكرداسه كانت باقا كنت مخبياها، ها هي تتشوفوها بنياتي، قديديات وكريديسه تتشوفوه كيفاش. ها هو يا غنديرو في الكوكوط، ها هو يا غسلتو نتوما تتشوفوه. عندي حزمه ديال الربيع، عندي شوية ديال الحمص رطبتو، ها هو يا. عندي البصله الخضاريه، ها هي يا غسلتها وقطعتها صغيرة. عندي واحد شوية ديال الحلبة، عندي جوج حبات ديال المطيشه طحنت حكيتهم. عندي العطريه، عندي سكينجبير، ها هو يا البزار، الزعفران ديال العرق، شوية ديال راس الحانوت، الضامه ديال الزعفران. الملحة ما غنديرهاش بنياتي، على حساب تنذوق، على حساب القديد راه فيه الملحة. وعندي الزيت. دابا غنرمي البصله بنياتي، انا رميت القديد هو الاول، غنرمي البصله بسم الله. وهادشي غيتشحر البصله الخضاريه تجي زوينة في هاد الوقيته، وهاد الوقيته ديال البرد. عندي مطيشه طحونه، عندي العطريه، ها هي بسم الله. الملحة انا قلت لكم ما غنديرهاش. الحلبة وهاد الحزيمه وهاد الحمص غنشحر هادشي، عاد غنرمي الحلبة وهذا والحمص. دابا غندير الزيت وغنمشي نشحرو وليداتي بنياتي بسم الله. هاد الزيت هذا هو اللي كنا تنديرو بكري، جدودنا كانوا تيديروه وليداتي بنياتي. وكان تيجي في الشتاء وتديري واحد القصريه، واحد البرده ديال اتاي، ايوا صافي تتسخني عليه. وحنا ما بقينا بنيات نديرو حتى حاجة. هادشي هذا عرفتي فوقاش ما درناه، وانا عزيز عليا هادشي هذا هو، يا والله الا عزيز عليا. ايوا صافي انا غنمشي نشحر وليداتي بنياتي هذا، وتا الاخر عاد غندير سمينه مالحة. هانتوما بنياتي من بعد السحر هذا، هانتوما تتشوفوا كيفاش تيتشحر. ها هي تتشحر. دابا انا غنرمي الحمص والحلبه، ها رميتو الحمص هو. ها الحزيمه ديال الربيع، ها الحلبة. صافي ونخلي هادشي هذا يتشحر ونمرق ونسد عليه ونخليه يطيب. هو بحال هكا بنياتي، شوفوا كي تيجي، هو راه تيجي تيشهي. واللي هي تتوحم تسمح لامها فاطمة، فاطمة امكم فاطمة ديما دايرة. الوعاوعات قال مولا. انا تيعجبني هادشي وليداتي يا بنياتي. الله ربي يسهل عليكم ويرضي عليكم وليداتي، ونطلبوا الله سبحانه وتعالى يفرحكم بالنجاح ديال وليداتكم يا بنياتي وليداتي. ايوا هانتوما تتشوفوا، خليه تشحر مزيان، وغادي ندير ليهم نمرقو، ومن غنمرقو غنسد عليه، من غيطيب راكم غتشوفوني كيفاش غادي نرمي فيه هذيك الشطبه. هانتوما بنياتي من بعد تشحر، انا دابا غنمرقو. تشحر مزيان هذاك الحميص وهذاك الشيء. دابا غنمرقو بنياتي، بسم الله، مرقو ونسد عليه وتندوقو من الملح على حساب. ما درتش الملحه، تندوقو من الملحة باش نشوف قد اذا كان باقي مالح ما غنزيدش الملحة، نزيدها سنينه مالحة وصافي. كان شوية ندير غنزيد مليحة. ها نتوما بنياتي دوا البرد، شوفوا دوا البرد، هانتوما هذا هو دوا البرد. ايوا المسخن والحلبه، ايوا هذا هو دوا البرد وليداتي يا بنياتي. كانوا يديروه جدودنا بكري، كانوا يديروه وحطوه في القصريه وبراد ديال اتي وهاك بالك. كانت الصحة بكري وليداتي يا بنياتي، كان يتكال هادشي. هذا هو انا تنديروه مرة في العام ولا مرة في العامين عاد تنديروه، وانا عزيز عليا، والله الا عزيز عليا هادشي. هذا هو صافي، تنسد عليه هكايا حتى غيطيب. من غيطيب عاد غنوريكم بنياتي الطريقة ديالو كي غيجي. يلا تابعوني، الله يرضي على وليداتي والله يرضي على بنياتي، تابعوني. هانتوما بنياتي ما بعد طاب، انا مرقت بنياتي. دابا غنرمي هذاك طاط الشطله، هانتوما كتشوفوا طاب. غنزيد دابا سمينه حارة، ها هي شوية ديال الزعتر فيها، بسم الله، شوية ديال راس الحانوت، صافي. هادشي اللي غندير غنخليه يطبخ وغنرميه هو في الشطله. ها هو من تلوحوه ما خاصوش تحيدو من يديكم، ديال خاصك تبقاو تحركو تيطيب. بسم الله، هذا راه طايب بمليحه. ما نديروش كل وليداتي بنياتي حيت بزاف، وخليت وليدي عاوتاني خليت ليه، ما بغيتش نطبخو كله. ايوا صافي، وبقى هكا تنحرك حتى تيطيب يتلابس مع بعضياتو. غنزيد هاد شوية، يلا صافي بنياتي تابعوني تيطيب النهار ديال وليداتي، ونحطو في القصريه ونوريكم. يلا تابعوني. هانتوما بنياتي من بعد طاب، هانتوما تشوفوا الشكل ديالو كي تيجي. هانتوما دابا انا غنحطو في القصريه ونوريكم الطريقة ديال بنياتي كيفاش جا. يلا تابعوني الله يرضي على وليداتي. هانتوما بنياتي من بعد حطيته في القصريه، هانتوما تشوفوا الشكل ديالو كي جا. هانتوما كريديسه، هذيك الكريديسه قطعتها وتتشوفوه كي جا. هانتوما وراه وقتو باتاي. هانتوما تتشوفوا بنياتي ها هو اتاي الشيبة. ايوا هذا هو الغديوه ديال البرد، هذا هو البرد، ها هو يا هذه هي تتوحد. تسمح لي الله يرضي عليكم والله يسهل عليكم، وما تنساوش مكم فاطمة بواحد البصايمه. الله يسهل على وليداتي والله يسهل على بنياتي، ودعيو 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 مع المغاربة، دعيو معاهم يربحوا يا ربي الحبيب يا ربي. يلا السلام عليكم.